السلام عليكم أعزائي التلاميذ. نحاول اليوم إن شاء الله على بركة الله نكملوا خاصية التكامل. من بعد ما درنا غولاسيون دو شار علاقة شار ودرنا الخطانية ديال التكامل، غنحاولوا نشوفوا في هاد البروبريتي لانتيغرال إلى كومباريزون، أي التكامل والمقارنة. ملي كنقول تكامل مقارنة، مثلا عندنا دالة موجبة ماذا يمكن أن نقول التكامل ديالها، عندنا دالة اف كبر من دالة جي ماذا يمكن أن نقول التكامل اف و جي، هذه هي كومباريزون. ومن بعد غنشوفو بروبريتي جديدة. إذا غنشوفو هاد البروبريتي هادي، إذا كان هنا رمز ديال مهما يكون بوغ توت إكس، هنا بوغ توت إكس كيما نقول مهما يكون إكس ينتمي لأ بي قلنا إف دو إكس سيبيريور أو إيكال زيرو. هذا اش كنقصد به؟ أن لا فونكسيون إف إلي بوزيتيف يعني موجبة على المجال أ بي. إذا هنا سوا كان ممكن نقول سي اف est une fonction positive sur l'intervalle AB, ou bien ممكن نكتب مهما يكون x pour tout x de l'intervalle AB on a f de x positif. Alors là quand on a f de x positif sur AB, alors l'intégrale sur AB de f de x dx est positif. Il est facile. L'étoile numéro 2 là كان في الحالة pour tout x de AB لاحظوا مهما يكون x في المجال AB عندنا f de x كبر من g de x, f de x كبر من g de x. Alors l'intégrale sur AB de f de x dx أكبر من أو تساوي l'intégrale de g de x dx. إذا هاد البروبريتي هادي راه ممكن نستنتجوها من هادي سون بروبليم. إذا لاحظوا معايا مزيان واحد لي ديمونستراسيون هنا on a f de x معطى اللي عندنا f de x أكبر من أو تساوي g de x. alors f de x moins g de x غتكون بوزيتيف سيبيريور أو إيكال زيرو. أوغ قلنا حسب الخاصية السابقة إلا كانت f بوزيتيف الانتيغرال ديالها حتى هو غيكون بوزيتيف. إذا هنا دونك عطينا لانتيغرال سيغ أ بي ديال f de x moins g de x شي كامل دي x سوغا بوزيتيف غيكون كبر من الصفر. هنا شحال نستعملو دابا هنا؟ غنستعملو لا لينياريتي دو لانتيغرال، لا لينياريتي أي الخطانية ديال التكامل. اش غتعطينا هنا؟ غتعطينا لانتيغرال سيغ أ بي اف دو إكس دي إكس موان لانتيغرال سيغ أ بي جي دو إكس دي إكس سيبيريور إيكال زيرو. ولا ديت هاد لا كونتيتي هنا غتولي لنا دو لانتيغرال سيغ أ بي اف دو إكس دي إكس supérieur ou égal l'intégral sur AB de g de x dx. إذا هي ديال الخاصية حنا باغيين بها هنا. إذا إلا كانت عندنا f supérieur ou égal à g, on obtient facilement que l'intégral sur AB de f de x dx supérieur à l'intégral sur AB de g de x dx. إذا هذه البروبريتي. دابا نشوفو بروبريتي أخرى اللي هي مهمة سكون نابيل لا فالور موين أي القيمة المتوسطة ديال دالة بروبريتي. دونك كنظن هادشي واضح. ناخدو أمثلة بيان سور. عندنا لتكون اف سوا اف ان فونكسيون كونتيني يعني متصلة سور لانترفال ا بي لا فالور موين القيمة المتوسطة دو لا فونكسيون اف دو اف سور لانترفال ا بي يعني القيمة المتوسطة لدالة هو واحد العدد حقيقي معرف باش في سميناه نسميوه اللي بغينا كيساوي لنا 1 سور بي موان ا لانتيغرال سور ا بي دو اف دو اكس دي اكس. اذا نقدروا ناخذ هنا واحد ليكزومبل ديال لا فالور موين. ملي كيقول لك كالكيلي لا فالور موين دو لا فونكسيون اف سور واحد لانترفال كتحسب لنا هاد لا كونتيتي هادي اي هاد القيمه. هنا ناخذ واحد ليكزومبل باش نفهمو مزيان. اكزومبل مثلا سوا اف لا فونكسيون défini par ناخدو facilement f de x égale à exponentielle x. f de x égale à exponentielle x sur l'intervalle par exemple 0,4 la fonction sur 0,4. question A. donc une question واحد مثلا donner la valeur moyenne أي القيمة المتوسطة la valeur moyenne de f sur 0,4 sur l'intervalle 0,4.
اذا في هذه الحاله هنا نديرو ريبونس. في هذه الحاله شحال كتساوي لنا ا؟ هنا عندنا سيغ لانترفال ا بي عندنا ا بي هو 0.4 الوغ ا كتساوي لنا 0 بي هي 4. نحاولوا نديرو هنا ريبونس. عاد ندوزو ناخدو واحد ليكزيرسيس فيه الكومباريزون اي لانتيغرال. اذا هنا نديرو ريبونس. On a, je n'ai la valeur moyenne par définition, on a la valeur moyenne de f sur 0,4 et il y a des mu كتساوي لنا في هذه الحالة 1 sur b moins a il y aura 1 sur 4 moins 0, il y a 1 sur 4. L'intégrale entre 0 et b0,4 ديال f de x dx. Donc, mu شحال كتساوي لنا هي 1 على 4 تكامل من 0 ل 4. هنا خدينا من 0 ل 4 مثلا خدينا لنا 2 غنديرو 4 ناقي 2 هي 1 على 2 ديال اكسبونونسيال x dx. Or, عندنا اكسبونونسيال x بريم هي اكسبونونسيال x مشتقة ديال اكسبونونسيال x هي اكسبونونسيال x. دونك البريميتيف ديال اكسبونونسيال x هي اكسبونونسيال x. دو لا بار سويت شكون عندنا مي شحال تساوي الفالور ديالها هي 1 على 4. هاد التكامل مباشرة هو exponentielle x entre 0 et 4 اللي هي كتساوي لنا 1 على 4. هنا جينا exponentielle 4 ناقص exponentielle 0 اللي هي كتساوي لنا دو لا فالور موين ديال هاد الدالة في هاد الحالة كما بغات تكون الدالة كندير نفس الشيء دو مي كتساوي لنا 1 على 4 اكسبونونسيال 4 موان 1 اللي هي كتساوي لنا اكسبونونسيال 4 موان 1 على 4. هادي هي لا فالور موين دو لا فونكسيون اف سور لانترفال 0 4. اذا دابا نحاولوا ناخذ واحد ليكزيرسيس ابليكاسيون soit f, la fonction telle-là, معرفة la fonction définie sur 0,9 par f de x, c'est exponentielle racine x sur 1 plus racine x. Question numéro 1. Vérifiez que l'intégrale نسميوه i مثلا. Vérifiez que pour tout x appartient à i. On نديرو l'intervalle directement 0,9. On a f de x compris entre a à la puissance 3 et 1 sur 4. La question numéro 1. Question numéro 2. Montrer que, ou bien on déduire, on déduire que l'intégrale de f de x sur 0,9 dx compris entre 9 au 3 وهنا عندنا 9 sur 4. إذا هذا هو l'exercice. أول حاجة عندنا الدالة معرفة على المجال 0,9 par f de x تساوي exponentielle racine x sur 1 plus racine x. Question numéro 1. تحقق أن مهما يكون x ينتمي ل i اللي هو 0,9 عندنا f de x compris entre
Question numéro 2, on déduire que عندنا هاد l'intégrale. هنا نلاحظوا اننا نحاولوا نستعملوا مجموعه من الخاصيات اللي درنا دابا عاد. اذا نديروا ريبونس. بيان سور ممكن تاخذوا واحد 2 مينوت تحبسوا الفيديو بيان سور تخدموا ليكزيرسيس وابخي تشوفوا الكوريكسيون. اذا عندنا في هذه الحاله باش نبين ان اف دو اكس انفيريور ايكال او 3 نقدر ندير اف دو اكس موان او 3 ونبينها بوزيتيف ونقدر نمشي بلونكادرون. اذا هنا on x كينتمي ل i donc x appartient à l'intervalle 0,9 بما ان x 0,9 donc là alors تعطينا هنا x compris entre 0 9 c'est-à-dire يعني دابا باش نحصلوا على اكسبونونسيال غاسين x نديرو غاسين x هنا فتجينا غاسين x inférieur ou égal à racine 9 اللي هي 3 جذر 9 هي 3 وهنا عندنا جذر 0 هي 0 par suite ندوزو الاكسبونونسيال. عندنا الفونكسيون اكسبونونسيال اي كروسونت يعني داله تزايديه دونك راسين اكسبونونسيال راسين اكس inférieur à exponentielle 3 inférieur ou égal à exponentielle 0. Donc هنا علاش هنا حيت كار هنا اكسبونونسيال اكس اي كروسونت عندنا داله تزايديه الاكسبونونسيال داله تزايديه دونك الا كانت عندنا اصغر من ب ملي كندخل الاكسبونونسيال اكس فاصغر من اكسبونونسيال دونك اكسبونونسيال صفر شحال هي 1 inférieur à exponentielle racine x inférieur ou égal à O3 هذه نسميوها inégalité 1 هذه تحفظوا بها 1 2 بلس عندنا هذه وعندنا هذا المعطى هذا اي 2 بلس منطلقا من هذه اللي زدنا هنا واحد دونك 1 بلس راسين اكس غنزيد هنا واحد وهنا واحد دونك غازينا 3 زائد واحد وهنا صفر زائد واحد. في لابليكاسيون هنا الوغ شحال نلقى هنا نلقى 0 بلس 1 هي 1 انفيريور واحد زائد جذر مربع اكس انفيريور ايكال 4 4. اذا دابا باش نقدر نلقى اف دو اكس شحال قلنا اكس اف دو اكس هي اكسبونونسيال غاسين اكس على 1 بلس غاسين اكس. يعني شحال كتساوي لنا هذيك كتساوي لنا هي اكسبونونسيال اكس غاسين اكس في 1 على 1 بلس غاسين اكس. هذا المعطى كنعرفوه. اذا باش نقدروا نأطروا هاد اف دو اكس خصني انا اول حاجه اطرت اكسبونونسيال غاسين اكس اللي هي هادي وغنأطر 1 على 1 زائد غاسين اكس. دونك غندوز نكمل هنا الوغ par conséquent عندنا 1 sur 1 plus racine x par conséquent شحال بحال 1 sur 1 غتقلب عندنا a inférieur ou égal à b bien sûr a ou b sont positifs sans problème ملي كندوز ل 1 sur a supérieur à 1 sur b. Bien sûr, هاد propriété valable ملي كيكونوا دو ميم سيني او بي دو ميم سين. هنا في هاد الحاله راه عندنا جوج موجبين هذا موجب هذا موجب هذا موجب. دونك هنا في هاد الحاله غنلقى ان 1 sur 1 plus racine x تجينا هنا inférieur ou égal à 1 sur 1 اللي هي 1 وهنا 1 sur 4 دونك هادي 2. هادي نسميو هذا ونديرو دونك 2 1 اي 2 انطلاقا من 1 و 2 نشدو هادي ونضربوها في هادي 2 1 اي 2 قلنا نضربوها بحال داينا قلنا نضرب هنا في اكسبونونسيال راسين اكس دونك اكسبونونسيال راسين اكس sur 1 plus racine x inférieur ou égal 1 fois 1 sur 4 inférieur ou égal
O3 fois 1 اللي هي O3 دو f de x محصورة ما بين exponentielle 3 et 1 sur 4. هذا هو نطلبوا من نفس السؤال نيميرو 2. D'où f de x compris. Question 3 on déduire que خصنا نستنتجو دابا هاد المعطى هذا. On déduire que on a نحاولوا نستعملوا باش نستنتجوا هاد المعطى نحاولوا نستعملوا question précédente السؤال السابق عندنا ديجا f de x نستعملوا l'intégrale et la comparaison قلنا الا كانت f صغر من g bien sûr f صغر من g l'intégrale de f صغر من l'intégrale de g بصفة عامة الا كانت عندنا f صغر من g صغر من h l'intégrale de f صغر من l'intégrale de g صغر من l'intégrale de h on a 1 sur 4 inférieur ou égal f de x inférieur ou égal à exponentielle 3. Donc, ندخل هنا l'intégrale entre 0 et 9 ديال 1 sur 4 dx inférieur ou égal l'intégrale sur 0 9 f de x dx inférieur ou égal à l'intégrale 0 9 ديال E3 dx. Donc هذه شحال كتساوي لنا or l'intégrale entre 0 et 9 نحسبوا هاد l'intégrale وهاد l'intégrale ديال 1 sur 4 dx هو 1 sur 4 نقدروا نديرو شنو هي البريميتيف ديال نقدروا نخليوها هكا نقدروا نخرجوا 1 sur 4 شنو هي البريميتيف ديال ا قلنا هي ax دونك هذه تجينا هي 1 sur 4x compris entre 0 et 9 اللي هي 1 على 4 9 ناقص 1 على 4 0 اللي هي 9 على 4 et l'intégrale entre 0 et 9 ديال E3 dx هي بنفس الطريقة primitif ديال هاد O3 راه كونستونت ثابتة بحال A كتساوينا هي E3 x entre 0 et 9 اللي هي E3 fois 9 moins E3 fois 0 اللي هي 9 E3 d'où إذا النتيجة اللي طلبوا منا في الآخر d'où l'intégrale entre 0 et 9 de f de x dx compris محصور ما بين هاد الانتيغرال اللي هو عطانا شحال هنا 9 على 4 وهنا عطانا 9 و3 إذن هو هذا ممكن نزيدكم سؤال آخر دوني ان انكادغومون كيستيون مثلا 4 ولا 3 دوني ان انكادغومون de la valeur moyenne donc un encadrement de la valeur moyenne de f sur 0,9 sur l'intervalle 0,9 et là voilà l'encadrement. On a l'encadrement de la valeur moyenne. Je n'ai la valeur moyenne de f. La valeur moyenne de f, on a la valeur moyenne, il y a u, une exception 0,9, il y a 1 sur 9, il y a b moins a, 9 ناقص 0 هي 1 نكتبوها هنا ماشي مشكل l'intégrale entre 0,9 ديال f de x dx هذه اللي كتساوي لنا 1 sur 9 l'intégrale entre 0,9
ديال f de x tx. دونك هذه هي لا فالور موين. اوغ حسب ما سبق عندنا ديجا التأطير ديال لانتيغرال، دونك باش نلقى لا فالور موين يلسيفي انني نضرب في 1 على 9. قلنا زيرو نوف f de x dx محصور ما بين 9 أو 3 et 9 sur 4. Donc 1 sur 9 fois 9 sur 4 inférieur ou égal 1 sur 9, l'intégrale entre 0,9 f de x dx inférieur ou égal à 9 au 3 divisé par 9. D'où شحال تجينا la valeur moyenne, d'où ديك مي تجينا محصورة ما بين au 3 et 1 sur 4. إذن إلى هنا نكون قد أنهينا تصحيح التمرين. Bien sûr, si vous avez des questions, n'hésitez pas, vous avez des commentaires à laisser. Merci pour votre attention.